السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. اليوم احنا 4 شعبان، ولادة الإمام أبو فضل العباس، عندك تهنئة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أهنئ الشعب العراقي والأمة الإسلامية جميعا بمناسبة ولادة الإمام العباس عليه السلام، وفي هذه المناسبة نسأل الله تعالى أن يمن على الشعب العراقي وعلى الأمة الإسلامية بالأمن والأمان يا رب العالمين إن شاء الله. والله يعطيكم الصحة والعافية ويوفقكم، لأن أنتم مهتمين بهذا البرنامج. ربي يعطيك الصحة والعافية. احنا برنامجنا هو تهنئة وأيضا مسابقة، راح نعطيك هدية. يا الله. نعطيك هدية نزوجك مرة ثانية. والله من الله ومن ايدك، ببركة الله، بروح العباس. كيف؟ بسرعة، اي والله بسرعة، وانا مستعجل بروح ابيك. كيف الحجي يريد يتزوج مرتك، خاف تسمع. يا ابو لا سمعت. والله تروح والله. 10. والله عمي هاي لا، ايش فينا احنا نخاف؟ لا تخاف، ذا الرجال ما يخاف. يا يعطيك الصحة والعافية، راح نعطي هدية لواحد من أولادك. شكرا. okay، يا لعبة تحب يصعد ابنك بأي لعبة بمدينة العاب نوارس كربلاء؟ كيفهم هم بعد، هاي الاختيار يمهم. احنا راح نعطيهم. شكراً. تحياتنا لك ويعطيك الصحة والعافية. وطيني بوسه. حبيبي يا عمرو، الله يحفظك ان شاء الله، شكرا. يلا سمي.